السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها الأخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يتقبل مني ومنكم الصلاة والصيام وصالح العمل، إنه سميع قريب مجيب الدعاء. وأسأله جل وعلا يا أيها الأخوة الأفاضل أن يوزعنا وإياكم شكر نعمه، وأن يجعلنا وإياكم من الشاكرين عند العطاء. قد من الله علينا وأعطانا ووفقنا واجتبانا وهدانا ويسر لنا الخير ومواسم الخير، فنسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الشاكرين الذين يقدمون لأنفسهم عملا صالحا ينجون به بين يدي ربهم جل وعلا. ثم الوقفة العاجلة التي لن تطول عليكم إن شاء الله، أظن من العلامات التي وضعتموها هذه الساعة، يعني احسب حساب الوقت، فما يقارب 7 دقائق إن شاء الله لن أزيد عليها. أسأل الله جل وعلا أن يتقبل مني ومنكم. ومع هذا الشهر، وقد جاء أن من أسمائه التي وردت في الحديث أنه سماه صلى الله عليه وسلم شهر الصبر، وقال الصبر شطر الصيام، يعني نصف الصيام صبر. والصبر أيضا هو نصف الدين أو نصف الإيمان، فإن الإيمان شكر وصبر، والعبد كما تعلمون يتقلب بين ما يستحق الشكر وما يستحق الصبر، فينبغي عليه في حال العطاء أن يشكر، وفي حال البلاء أن يصبر. ومن عجب قول بعض السلف أننا ابتلينا بالفقر أو بالبلاء فصبرنا، وابتلينا بالنعم فلم نصبر. فإن الإنسان كما أنه يحتاج إلى صبر عند البلاء، فإنه يحتاج إلى صبر عند العطاء ليقوم بحق الله الذي أوجبه عليه، وليشكر نعم الله التي أسداها إليه. على كل حال يا أيها الأحبة، الصيام يعلم الصبر، بل إنه هو المدرسة التي ينبغي على المسلم أن يتخرج منها بالصبر فيجعله ديدا حياته. ولذلك كما صبر المسلم عما أحل الله له في حال الصيام في نهار رمضان، ينبغي عليه أن يتعلم من هذه المدرسة أن يصبر عما حرم الله عليه. فإن الإنسان أحل الله له كما تعلمون الطعام والشراب وغيرها من الشهوات المباحة، ولكنه في حال الصيام أعطاه درس بأن لا يقرب هذه المباحات التي كانت قبل رمضان أو قبل الصيام مباحة. لماذا تركها؟ امتثالا لأمر الله جل وعلا. وهكذا ينبغي أن يستمر معه الصبر بعد رمضان، فيخرج بأن يرتدع عما حرم الله امتثالا لأمر الله جل وعلا. ولذلك أول ما يقال لأهل الجنة، أسأل الله أن يجعلني وإياكم من أهل الجنة، يقال لهم سلام عليكم بما صبرتم، سلام عليكم بما صبرتم. وبالفعل يا أيها الأحبة، كل طاعة فهي تحتاج إلى صبر. أي طاعة تعملها ما لم تستعين بالصبر عليها وإلا فلن تستطيع أداءها. وكل معصية تريد أن تتركها تحتاج إلى صبر. ما لم تصبر وتتخيل أمر الله وتستشعر أن الله قال ذلك ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه، تستشعر هذه المعاني، وإلا فلن تستطيع أن تترك المعصية إلا إذا استعنت بالصبر، وإذا صبرت نفسك. والنفس كما قال أحدهم: والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. رأيتم الطفل الذي إذا لم يصبر الطفل الناس
جروا على هذا، فعندما يفطمون أبنائهم فإنهم يعانون من الفطام. وهكذا النفس إذا أردت أن تفطمها عن الشهوات التي حرمها الله فإنك تحتاج إلى صبر، لأن المعاناة ستكون، ولكن الموفق من استعان بالصبر. ولذلك يبين صلى الله عليه وسلم أنه ما أعطي أحد عطاء أوسع من الصبر، فإذا أراد الله بعبد خير فإنه يصبره. وقد بين صلى الله عليه وسلم طريقة تعلم الصبر، قال: ومن يصبر يصبره الله. المسألة مجاهدة على الطاعة. قال بعضهم: الصيام يعلم الإنسان أنه يستطيع أن يترك ما حرم الله، كما استطاع أن يترك ما أباح الله في غير الصيام، في غير وقت الصيام، ويستطيع أن يقوم به من العبادات ما كان يظن أنه لا يستطيع القيام به. ولذلك شوف بعض الناس إذا قلت له ختم القرآن ربما يراه شيء فيه صعوبة، لكن إذا جاء رمضان وإذا به يقبل، لأن الناس يقبلون والأجواء تكون إيمانية والنفوس مقبلة على الخير، فيختم المرة والمرتين والثلاث وربما أكثر، وما يرى أن فيه مشقة، مع أن بعضهم ربما في غير رمضان يرى ختم القرآن في صعوبة، مع أنه قال بعض السلف أن من مر عليه 30 يوم ولم يختم فهو هاجر للقرآن. فينبغي أن نحرص أو نتنبه إلى هذه المسألة. على كل حال يا أيها الأحبة، والصبر هو أمر الله جل وعلا لنبيه، وهو أمر الله للمؤمنين، وأمر الله ينبغي أن ينفذ، كما قال الصحابي الجليل: إذا سمعت النداء في القرآن فأرع لها سمعك، فإنه خير تؤمر به أو شر تنهى عنه. قال الله مخاطبا أو آمرا نبيه: واصبر وما صبرك إلا بالله. وقال الله آمرا عباده المؤمنين، أسأل الله يجعلني وإياكم منهم: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. والصبر أو بالصبر يا أيها الأحبة قلنا تتحقق أعلى الدرجات في الجنة، سلام عليكم بما صبرتم، بل يتحقق الأجر الذي لا يحد ولا يعد، كما قال بعض المفسرين في قول الله جل وعلا: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قال: يؤتى بأهل الصلاة ويؤتى بأهل الأعمال فيجازى كل عامل بما عمل، أو فتنصب لهم الموازين وتنشر لهم الدواوين ويجازى كل عامل بما عمل. ثم يؤتى بأهل الصبر فلا ينصب لهم ميزان ولا ينشر لهم ديوان، وإنما يصب عليهم الأجر صبا، فذلك قول الله: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقد اجتمع يا أيها الأحبة بالمناسبة في الصيام أن جزاءه مفتوح، يضاعفه الله جل وعلا كيفما شاء، فإن فيه الصبر، وفيه الحديث القدسي قول الرسول صلى الله عليه وسلم: قال الله: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. ونسبة الأجر إلى كريم تدل على عظم الأجر، فإن الله نسب الأجر إليه، فلك أن تتخيل ما شئت من الأجور العظيمة التي يعطيها الكريم جل جلاله وتقدست اسمه. على كل حال يا أيها الأحبة، صبر على الطاعة، وصبر عن المعصية، وصبر على أقدار الله المؤلمة، صبر على الابتلاء الذي يصاب به الإنسان في هذه الدنيا. ولذلك أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم تلك المرأة السمراء التي قالت أو أخبرتها أنها تصرع، فقالت: ادعو الله أن يشفيني من هذا المرض، يصيبها مرض الصرع. فقال صلى الله عليه وسلم في رسالة واضحة ودعوة صريحة للصبر: إن شئت دعوت، وإن شئت صبرت، ولك الجنة. فليس للصابر جزاء إلا الجنة. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من الصابرين. ثم أخيرا، وبهذا أختم،
بالصبر تتحقق معية الله. قال الله والله مع الصابرين، ومعية الله لا تكون إلا للمحسنين. طبعا المعية الخاصة، وإلا فالله جل وعلا أخبر قال وهو معكم أينما كنتم، لكن معية خاصة للمحسنين قال الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. معية خاصة، معية الإكرام ومعية العناية ومعية الحفظ، هذه هي المعية التي تتحقق بالصبر. قال الله والله مع الصابرين. أسأل الله، انتهت 9 دقائق أو 8 دقائق تقريبا، أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يتقبل مني ومنكم الصيام والصلاة وصالح العمل، وأن يغفر لي ولكم ولوالدينا، وأن يجعلنا من المقبولين الموفقين، إنه على كل شيء قدير، والله أعلى وأعلم وأجل وأكرم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها